እዞም قششت ወደ قششت ግሪኹም ሰብ እንዳተጫፋጨፈ ሰብ እንዳተቃተለ ብእምን ብኻራን ገለመለና ፍቆዶ እስራኤል አፍቆዶ በዓዲ በውራጃ በደጋፋይ ተቋማ ኢሎም መንእስያት እንዳተጫፋጨፉ ንዕበቸኹም ዘም ደቀይ ግደፉ ኢሎም ክዛረቡ ዘይፈልጥስ ናይ ሞኒካ ዘረባ ሕሚምዎምሲ ናይ ኣምላኽ ጠባቃታት ኮይኖም መዚኦም ሕጂ እዚኦም ናይ ኣምላኽ አገልገልቲ ትብሎም መዛን ማዕቶም ስከ ተዛረቡ do you think this is servant of God they not servants ናይ ኣምላኽ servant ሳይኮኑ እዚኦም لما أنتي كاب سعود عربنا قدامي مس دونالد ترامب جبنا سعود عربنا هذا أستاذ كيف الحالك؟ روبوت سرعي خلده؟ ما سرعي يس قرا كريستوسي وي قرا كريستوسي بيبيتي حتى نيمونيكا سلامت لك الله سلام كما لنا كبرات تخاتلتي نقولكم ببزلكم وسلام الرحمن እንዳተመነኹም ሎም ድማ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ክዘወሩ ካብ ዝውዕሉ ኣዝዮም መዘራረብቲ ዝነበሩ ዛዕባታት ተንተመር ጻሒ ዘለኹም ቀሪብ ኣለኹ ካብኣቶም ድማ ዕምባባሉ ማዓንቲ ንቀሻውሽቲ ወይ ድማ ንናይ ኤርትራ ቀሽታት ንኹሎም ክተዋርዶም ክተቃልዖምን ከም ዝውዓለትን ዓብይ ምስጢሩን ከም ዘውፀትሎም ተሰሚዑ ሎን ሱክን ሬና ካብ ተወሳኺ ድማ حسين وين ما روبوت زتمر عيت إرتراويت ون بس مونيكا تريخي با كم زتزراربتن بس حسب كم زجرمتن تسميع اللو زيوم النزيم زام السل مساعة المزانا كم في ريحة من حزلكم قريبا له قد ما دمنا مجمار ناقن كم زيوم زام السل مدبات مع التوحيد زلكم قرب نتا channel لايك شير سبسكرايب مقبار كي ترسعوا زمبان نبزوت سل مدبنا نوت اسكو كم مجمرك خونا حنت حفتنا مسدات تقبروا زربالو اسكو سورينين ملس أنا هابتام نوح مترون ثمانية تسعة أدليلك ما أنا خايلكي لك أنا سخجنا سلازخان كسي حراب على 8 متر يفتر الكي بزعبتها هافتام قاعد فيه هافتن تخيني خاكم بارك عندي اسمص تناقت هافتها على 5 حتى رخي اخي واي كوميدر بترني انت قرص ابو توتا نسرا بترني انت با نفاس باباكو واتا حنتو معلت باخذ صباخو كاب ناي افريقيا دعابي فلك انتي كيف حال توري نصناي زتقره درف مساخاز خيد هاي درف مناخ زي صفو باتروتي أبي تبي صبو يا شيخ ولا أكل يكون قاعد لنا لنا ما خيراني ويستمني وقدر في عشر ودلو بريت أوه ماي جاد قعدت بقى لما أنتي كاب سعود عربنا قدامي مس دونالد ترامب جينا لنا سعود عرب مسنا يحضرون نحاز على إسرائيل دبلوماسي نشتي هذا حمدا أستاذ كيف حالك؟ كله سلام كله طيب حاج أبو سلطان يا حاج بمقصد لما خبرات تخاتلتي مونيكا مس بحثين استمرعت إرتراوي كتواقع وين ما كتزارب فيديو لوس كسوريين ملس روبوت سرعي خلده؟ ما سرعي يس قرا كريستوسي وي قرا كريستوسي بيبيتي حتى نيمونيكا سلامت لك الله وقت ما لد عير قيم مالتي صنع حتى عندي لك انت بتمع انقر دي مريت ان حتى نيموني رايه ما مريت بقى بتمع انقر اسمع رايه حسبه ايوه حاتني انا كم ساكت كوكو تصلي رايا حجز حاتني بتاعتي لكن رايا لك انا قلق لكن اتعدنا كده من باي مساك تقوم I love you bye مريت لك حق عمي لا ولا تقدر تقوم رخون تفلت اسكي قال هذا معارك برجنا حمدو زبل من قسقاس عم جمارو كبابيو تنان زبحال من اسي عبز محبراو ميداتات كريوز جمركو
ፍናን ከም መንእሰይን ተጠቃሚ ማሕበራዊ ሚድያን ብዙሕ ፍልይ ዝበሉ ነገራት ዘዘውትር ምስ ምዃኑ ኣቓልቦ ብዙሓት ሰባት ክስሕብ ክኢል እዩ። ብፍላይ ድማ በታ ሰበይቲ ካብ ኣምላኽ ሰብኣይ ካብ ዓዲ ቀይሕ ኢሉ ዝደጋግማ ሓረግ ቃል ዳርጋ ዘይፈልጦ የለን ክበሃል ይከኣል። ፍናን ኣብ መንጎ ዕላልና ብዙሕ ግዜ ካብ ዝዝከሩ ሰባት ሓደ እዩ። እቲ ምኽንያት ድማ ናይ ቀረባይ ዕሩኽተይ ዝኾኑ ከም በዓል ሮቤል ማቶ፣ ፊልሞን የማነ ፋላ ራእስን ኣላይን ንፍናን ብኣካል ስለ ዝፈልጥዎን ኣብ ሊድስ ንምዝንጋዕ ኮነ ካልእ ጉዳዮም ኣብ ዝኸዱሉ ብጽቡቕ ይቕበሎምን ክሳብ ኣብ ገዝኡ ወሲዱ ይሕድሮምን ስለ ዝነበረ ብጽቡቕ እዮም ዘዕልልሉ። ፍናን ኣዝዩ ጥዑምን መኽበሪ ሰብኒ ድማ ይብሉ። ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ እውን እንተኾነ ዘልዕሎም ኣርእስታትን ሓሳባትን ፍልይ ዝበሉ ምስ ምዃኖም ብፍላይ ድማ መንእሰያት ካብ ግዳይነት ክወፁ ዝኸዶም ርሕቐት ኣታ ዜና ሓዊ ኣንስኻ እንዳ ምኽዋት እንዲና ጭብጥለኪ ዘይኮነ መንዲሽ ማበኺ ማቴዎስ በቃ እሞ ስርጓድ ማቴዎስ ኣነ ወዲ ገብረ ይስኽ ሚል ንሕና ኣኽዋት ንቆም ብቤን ንኽንዋለዳ ንስኻ ኣታ ዜና ሓዊ ናይ መንፈሳዊ ሕውነት ስለን ዶ دحان واي ناي منفس تدليكم يوهانا لك بخند قالي تقنصل لك مس عربي تمارت علاتكي وا من حويت ببافلت بي وا اذا غيمت لهم كو سدراين قعدون حواتهم وليدهم لي وا من عين زربه It's not easy for me to understand your pronunciation. I'm sorry. What happened? What happened, my friendy? 이거 런 해야 될 것 같은데. 조롱. Hello. I follow you. Please follow back. Wow. Okay. I like Korean people, my friendy. really? Thank you so much. Where? 에리트리아 영어 티그리. You are the first friendy from Korea. First friend Korea people. Yes, my first day today. Really? Thank you so much. I am very happy. أنا بحب بيرة. إذا فقر مخانا نيركن شعب زخنا مخنات مستفلا لنا كل شكرا مع تخنا والد يتقرفنا دفنا بخل تغلطنا خونا لنا نتعسى لنا ما لدد تمثلنا برز صباح خبخا مستفلين كل شكر مع موناليزا خوينات شعو قبل خايط تعسكا دفنا باك دفنا اللي مع يا أخ جلسك أروح الناس كيتي thank you so much thank you دفعوي thank you so much كلهم thank you برقي لي معارك thank you so much كلهم thank you واي أمين نميت أفرس كلهم بولينا نقدم بولو كلهم مالتي بملأهم قبل بي مالتي نقدم بولو كلهم مالتي يلا نحنا يمجود قربك شو هذا أبي كان ورا مسين عنا تدالو قرب ولا قلت ممكن عنا يقربي إنجا من عنا بحر كلها أنا إنجا من غنى عنا كلها أبو عوي تنكو أبا أركنا يكلم سويا thank you so much brother يا long time man واخد time
نايبعك وربنا لو تطبعي تزوز مالي أما ودعتها أسمو تكبر لها وده دي معارك أسمو تكبر لها ما ودعتها ها حبها خلو سكين الله إذا بش ما ودعت تنحطنا حنسان إذا بش ما ودعت مالتي إذا بش ما ودعت كلهم بش ما ودعت ذي مالتي كوبلين بورلي وري ما تن انت مهان يا بش ما ودات بش ما والد كني بشم دك نسيو بشم دك نسيو عند حاجه كده بلعتك عندي نايم ودات ترقيبا لو دك توعت يكونوا نايم ودات بلعت وان لو دك نسيو عند حاجه كده نايم ودات بلعت وان لو اذا كان بشم دك نسيو نايم ودات كوبلين بورلي وري متاتن الله أرجع حجي جزء دكنسيو ذبول عود دي معري ترايو باللي بيدلك هذا لو وتعاد كرمن ولا حاجة بلين إذي بيشم دك حني أنا حسنا نظهر بدنا إذا كان بيشم دك نسي ناكني دي جايز اسكن إذا حاولنا تقرنيا ما سمعوه نحبش كمان تحبيرنا هنرينا يا عويل تهرب زي ما عرفت يا عويل بعض خروج العورات هذه هم قلنا أي كشيء أكلي مو أنا صنعنا حكله بعدي دهر سنة ورح يزنط حكله خلينا ديو خمسين كبد خازب العزام تاي أوف مودة سينة يا ناس زخون سب كسمع زيك القام مع بيلو قرع عن التلت ماني بوش تخينو سم كلان قالت زل أخل زل إذا حكيس مرأخت حزري نيرو جن بعلو تزاربو بعلي السمع حق له إذا سمع سينين بر زربنا مدري زي هذا ما تس كماني كندزي ورتعنا نكون رده ملحس دخل تسبر يا ودي أبزز الله صور مال أختي من هذا أتا يا بز زوال كام مرة ما سيت أذني انتي تبل ودي انتي دا انا عاي كالا إلا معلي لمن لا شوي دا مخطأ أتاي كونان أتا قداي كانا يوم جمي رما جيغا حبريتان هزديتا معها انت زي سامي عمخا اي تدكم انتي قدشكا يسان عمي ازنب سنو خأسر كبل ملحسو قدي أسيرو جايز إذا أكاونت ناتي شوية ناي تكنيكس أقام أقاتي مواصلة زلو كاب صباح أبزي حمي كومنتاتر تقول زلا أكاونت حدث أكاونت كابتر له أبا أحمد ساكم أبا أتخطط له فلو ولو أنا زاني تليفون بتعمل اللي أتقرمني كده تعينت بحر زلكم مالو إتهم حدا يدوروا الكامش هيلو تقولوا تحاندو لخا تحاني تقولوا صت أيزاروني كسوق منه هج ساعات تراتر أنا اللي دويله ولا سي دويلي خاتم أنت قوري مدويله ما يردك أنت أي مدويله يوم أيتفلتني خابك سوق منه أيزاروني توم قال أي كثير مدويل يدور الكات تزاريبهم توايله كمي كدحاندو لخامش دحانينا كمي تخون دحانينا تعنا خاجلو لخا دحانينا هو كمي متقاطع عنها بقى تعنا خا دحاندي خا هو تقم دو وانا كوي يقرنني كاب حكمنا ليهم هاديمكم كاف تعدهم توصخ لكم سي ابتو اورتا بحكمنا ليكم كاف تحكمنا ليهم هاديمكم ويس دكتور يويكم وا تعنا دحاندي خا ده كوريتا حيمل كم ولا حد كيغور خاني ولا حد كيغور كان غير يولو اتم سبات سب دحاني تيلكا بقى دحريو اي حتتني دحر دحان زربا يله توهيل اوش تدحانسي بزح ملقتي يزلو بقى
دم خاسب مو سقيلو نو يخعل لايكيدين ويكا مرقتكم بقتي ابزا صباحت المصحف سي يرميا سلمون تاي مسيلو ابعد عورات سي بعل حدا عين ينقص زبال مسلاس تغير يزبلو مغنياتو كل سفتيت إلك كل سفتات كوين سلازخونه ابعد عورات بعل حدا عين ينقص زي كونس ابعد فتاتات بعل حدا عين جيلا يخون يزبلو بنصار بقى كل سفتيت مو حتى عين لمس يسرحني يزبل ስለዚህ ንፍጠት ጋይስ ኩሉ ሰፈጥቲ በቃ በእና ኢንተርፍ ዓለም ተፈጠጥ ያዘላ በጃኹም ንፍጠት በቃ አብቀጻል 5 ዓመት 10 ዓመት 100 ዓመት በትሽዑ ግዜ ባሃም አብዲ ዘየስዑ ዘየገናዝብ ሰብ ኮንካ ከተርከብሲ ውርደት ይብለኩም ኣለኹ ባቴራ ናቢዳ ይኸይደ ጓል ነው ቤስት ፍሬንድስ ኮኒ ሆልዶ ንኸመ ኮኾኑ ሆልም መብዛሕቱ ግዜ ካብ ሰብ ትሪዮ ነገር ኣሎ ኣብ ነፍስኻ ዘጓንፈካ ክእሉ ይኽእል እዩ ንኣብነት ቤስት ማተይ መሓዛዝብላ ኣላትኒ ቅድም ዝፈትዎ ዓርከይ ነይሩ ብድሕሪኡ እሱ ሰብኣይ ሓተይ ኮይኑ ሕጂ ኣብ ሓዳር ምስ ኮኑ ስደት ኣብ ካልእ ዓዲ እዮም ዘለዉ ልክዕ ከምቲ ናዕኡ ዝፈትዎን ዘኽብሮን ዘፍቅሮን ዝነበርኩ ሰላም ትበሃል ማሕዛኻ ነይራትኒ ሰላም እያሱ ትበሃል ከምቲ ምስ ዝውዕሉ ከምቲ ኩሉ ነገር ሲ ቤስት ፍሬንድስ ዝብላ መማኽርተይ መላዝተይ ዝነበረትሉ ሰዓታት ነይሩ ስለዚ ክኾን ይኽእል እዩ እታ ተድልኮት ኣብ ምትእማን እታ ሰንስ ኦፍ ትራስት እንተልያ ከውን ትክደኽ መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ቤስት ፍሬንድስ ወይ ከዓ ጥቡቕ ዝምድና ናይ ምዕዘነት ኣብ ዝፈጥሩ ሰባት ኣብ ሓዳር ምስኣተው ሽግር ፈጥሮ እዩ ወይ እውን ነዊሕ እዋን ኣብ ዝኸደሉ እዋን ተደጊሉ ዝፀንሕ ስምዒታትካ ክወፅእ ይኽእል እዩ ኣብቲ ሕጂ ንኣብነት ንዓኻ ቤስት መሓዛ ሞትልኦካ حد مسخا تسبق تقول سنة هون قرص هندبت ويا كارك تزوي حرك قبل الدراسة الأواسي نآخر دازيت أنا حز تدقول سمعتي وتسمو شجرنا مفتار بتصح كمون حدار مسجبر كم مستقبل ركبات أبزلوها أول وعلت بيت كاد السيك ولا آخر نزلنا قرات سخامي ما نيجي تقولهم بيست فريند حسك أبي هني عملي أنجه لك زي أبتدخل أقوعزو كم زبلت أنا حكى شجرات نغيمت سأبت محزنتي يكون أك حدار مساعد خون زي بمول ديتيلز إيه وكنت هنبرز أنا حنا نغيب وعنف إيهم هنا أقدمك بغنعنا مقربا بغنعنا مقلات زلك وشت أو سميتات بقول سمنات مخات زينة تتصنح ركب أبت بيست فريندشيب من لابتي عركنات وين محزنات هنا ترى يتصوت سلازي يهمين تبع الحركونكا زيد قول نجر زولو وين يسمعنا كجوانف خلي كجت إنه خلي أبو حد صباح من طريقها بغنعنا بمرجدان ندعرف فتح كايو تحاجة وين نسمعن كل جزين تتصفون لي خان غدميت تتصفها مقعز مساليتي واتي تتصفى أخذ نبرون زحتو بزي ولا جبت كان نقدر تزيل صباح كم زخون صباح كحيشي صباح كوخل معسل أنا بالكاتري حرقت له معسل سلمت لك عالتات له حدا بزي ولا كبابي خاب سبكات كاب تناثي تلون تصفات سنون معالتات كل خيده عقل دور عبد صباح مخنا تفليتك ببتأمنا الله كان نحزكيرك سيسوون حلان مو تسفى ورد زيفلت أمودات هذا مخبرات قتاتلتي أفضل ما كم زجلت قوة عمباباني إرتراوين قشاوشت ويد ما قشيتات كتواردهم كتقال عم وإلى لا نسورين يعني بلس زو ما قشيشت ود قشيشت قريهم مام سب اندات تجافاج أفي سب اندات تقاتل بأمن بخاران قال مالنا فقودو إسرائيل فقودو بعدي بوراجا بدقافاي تقوما يلو من اسيات اندات تجافاج أفو نعبت جاهم زمدك أي قدافو يلوم كزاربو زي فوتس نايموني كزاربا حميمو وامسي ناي أملاخ طبقاتات كوين المزيو حجزي أمس ناي أملاخ أقل قلت تبلو أنا معكم سكت زاربو Do you think this is servant of God? They not servants. ناي أملاخ servants سايكولو نزيئاتهم بفلاي زمناي أرثوذكس ساقشش تخنقركم هاتي أبصحوا لهم قريتكم زيهم ناي أملاخ أقل قلتي كونن ناي شيطان أقل قلتيو الكريستياني في البريزنت هاي قبوانيو أب كل رأيوه أبوليتيكا أتو دور عم حدث تقولت فيديو دور عود كله جزاي بارك سكورات قطعت الفيديو كم زرع أخو مويو إنهم قشاوشتي عبد خكرين نجر كي تزاربوا صعب زي هون نجر كزاربوا تسمع عم تبلا لاس كسهم تسمع معلهم ما يسمع معلو نزل لكم حسابكم انت داقلزكم لو مزبلنا يا مدوات نزي مسلمين يرون بقص على الفيديو كان راقب سلامكم